أقول ديكو، قلت أوديتو، أقول لك تي ديكو، قلت لك تي أوديتو. مثلا عندما سآتي سأقول لك كل شيء. Quando vengo ti dico tutto. Quando vengo ti dico tutto. البارحة قلت لك كل شيء. Ieri ti ho detto tutto. Ieri ti ho detto tutto. واضحة؟ ti dico أقول لك. ti ho detto قلت لك. الآن إذا أردت أن أقول أقول له، يعني أقول له هو، ديكو ألوي، ضمير ألوي هو لي، لي ديكو، أقول له لي ديكو. في الماضي قلت له لي أوديتو، لي أوديتو. مثلا في مثال كواندو إنكونترو أحمد لي ديكو cosa è successo. Quando incontro Ahmed gli dico cosa è successo. عندما سألتقي أحمد سأقول له ماذا وقع. Quando incontro Ahmed gli dico cosa è successo. الآن في الماضي مثلا l'anno scorso ho visto tuo fratello e gli ho detto cosa è successo. العام الماضي رأيت أخاك وقلت له ماذا حدث. L'anno scorso ho visto tuo fratello e gli ho detto cosa è successo. واضحة؟ ti dico أقول لك، li dico أقول له. ممكن أن نطبق ما تعلمناه مع فعل آخر، مثلا أجهز لك، أعد لك. تي بريبارو، تي بريبارو. مثلا هل أجهز لك الغداء؟ تي بريبارو البرانزو، تي بريبارو البرانزو. أو هل أعد لك الدوش؟ تي بريبارو لا دوتشا، تي بريبارو لا دوتشا. الآن في الماضي أنا أعددت لك، تي أو بريباراتو. مثلا أعددت لك غرفة النوم، تي أو بريباراتو لا كاميرا داليتو، تي أو بريباراتو لا كاميرا داليتو. أعددت لك الفطور، تي أو بريباراتو لا كولازيوني، تي أو بريباراتو لا كولازيوني. سهلة؟ تي بريبارو سأجهز لك، حاضر. تي أو بريباراتو جهزت لك، ماضي. تي لاشو أتركك أو أترك لك. تي لاشو مثلا تي لاشو لا بورتا أبيرتا، تي لاشو لا بورتا أبيرتا، سأترك لك الباب مفتوحا. تي لاشو لي كيافي نيل كاسيتو، تي لاشو لي كيافي نيل كاسيتو، سأترك لك المفاتيح في الدرج. تي لاشو سأترك لك. ممكن أيضا أن تكون معناها سأتركك، مثلا تي لاشو لابوراري، سأتركك تعمل، تي لاشو لابوراري. أو تي لاشو دا سولو، تي لاشو دا سولو، سأتركك وحدك. أو مثلا سأتركك أمام المحطة، تي لاشو دافانتي ألا ستاسيوني، تي لاشو دافانتي ألا ستاسيوني. Ti scrivo, اكتب لك. Ti scrivo. Quando arrivo a casa ti scrivo un messaggio. Quando arrivo a casa ti scrivo un messaggio. Ti faccio sapere, سأخبرك. Ti faccio sapere. Quando arrivo alla stazione ti faccio sapere. Quando arrivo alla stazione ti faccio sapere. Ti scrivo, اكتب لك. Ti faccio sapere, اخبرك.